غرق ابنها في سيول البحر الميت، فكتبت له رسالة مؤثرة قالت فيها: تداول مستخدمو مواقع التواصل في الأردن رسالة كتبتها لابنها الذي فقدته أمس الخميس في حادث غرق حافلة مدرسية خلال السيول التي اجتاحت منطقة البحر الميت. وشدد المغردون على الألم الذي عبرت عنه الأم المفجوعة بموت ابنها. وكتبت الأم لابنها في هذه الرسالة المؤثرة أنها كانت خائفة عليه من البرد، حيث طلبت منه قبل الذهاب في الرحلة المدرسية لبس جاكيت، إلا أنه بات اليوم في برد ثلاجة حفظ الموتى، مذكرة بأن ابنها يخاف العتمة. وتابعت الأم أنها لم تبكي ابنها بعد، حيث أنها لا تزال تنتظر أن يدق عليها الباب ويعود لبيته. ووعدت الأم ابنها الذي لا تزال تنتظر عودته بأن لا تؤنبه لو رمى شنطته في نصف الدار أو دخل بحذائه الوسيخ إلى البيت، متمنية أن تشم رائحته مرة أخرى وتنظر لعينيه. وجاء في رسالة الأم المكلومة: كنت خايفة عليك من البرد، حكيت لك خذ معك جاكيت تغير الجو، بس ما كنت عارفة أنه برد الثلاجة وصقيعها اللي رح تنام فيه اليوم، كل النار اللي بقلبي ما رح تدفيه، ثلاجة باردة معتمة، وأنت تخاف من العتمة كتير. أنا لسه عم بستناك، اليوم بكيت عليك كتير بس أنا لسه ما بكيت، أنا عم بسمع الباب يدق وعم بسمع صوتك وأنت بتنادي علي وتقول لي يوم رجعت. أنا بوعدك اليوم لو رميت شنطتك بنص الدار ودخلت ببوتك اللي كله طين على السجاد ما رح أصرخ عليك. اليوم أنت كنت طالع تنبسط وأنا مسامحتك لو شو ما تعمل، بس خليني أشم ريحتك وأتطلع بعيونك اللي بتوزع على الدنيا كلها فرح. أنت تأخرت كتير، أنا وأخوتك وأبوك على الشباك بنستناك، الدنيا برد وعتمة، صوت قلوبنا اللي تصرخ وبتناديك أقوى من صوت كل العواصف اللي برا. سامعنا يا حبيبي، إحنا عم نستناك، طولت كتير.